ايوه انا مع البنت امل. امل انت جدعه، اما خدي امل. انا مش عايز مصر ام الدنيا دي تاني، ماشي؟ عشان بس نكون واضحين مع بعض. يعني مصر مش ام الدنيا، خلاص؟ يعني مصر مش انثى. عشان الانثى الام دي دايما يعني بتشيل وتتحمل وجبل هموم وحاجه، بص وجع قلب. لا لا، احنا بقت مصر دي دلوقتي خلاص يعني. ومش ابو العالم، عارف ليه؟ عشان ده عالم اصلا دنيء رزيء بديء شتيء. حتى مش احنا اصلا، اقول لك حاجه، اصلا مصر مش من العالم ده في الحقيقه يعني. احنا المصريين وارض مصر اصلا نازلين من فوق، من فوق بالاهرامات. احنا نزلنا انت بيها جاهزه كده. فانا اتمنى بعد اذنكم كل الجيل اللي طالع، الشباب اللي طالعه، مصر مش ام الدنيا ولا تلزمنا الدنيا بحاجه. الدنيا رديئه يا جدع، انت شايف عاملين ازاي؟ الشباب بيعملوا في بعض ايه؟ فاحنا لا امها ولا ابوها، اصلا بره الدنيا دي ما تخصناش. بس ولو حصل اي حرب كونيه انا هقفل علينا مصر هنا، هنعمل التعويذه وهنقفل علينا مصر هنا وخلاص. ومفيش حاجه، ما نعرفش العالم، ما لناش دعوه بحد. امشوا امشوا.